شلون اطور من مهارة التصوير السينمائي بهالفيديو. Pictures up. Pictures up. Let's roll sound. Rolling. Sound speed. Camera speed. Mark. And action. ليش اليوم ابي اتكلم عن هذا الموضوع؟ بكل بساطة انا اشوف ان احنا عندنا بالاعمال الكويتية ضعف من ناحية السينماتوجرافي. وهذا اللي يخليني دائما اتساءل ليش ما احنا عندنا نفس المعدات الاحترافية اللي موجودة في دول اخرى مثل تركيا والهند وبريطانيا وامريكا، بس ليش اعمالنا ما تنافس اعمالهم؟ لما حاولت اني ابحث عن السبب كانت الاجابه دائما تكون ان المنتج يكون محدود بالميزانيه والوقت، ونتيجه لهذه التحديات طاقم العمل يضطر انه يضحي بالكثير من الاشياء، وهذا الشيء ممكن انه يخل من احترافيه العمل. وانا اتمنى ان فلسفتنا وطريقه ادارتنا للاعمال تتغير في المستقبل. انا ما عندي ذيك الخبره والمعرفه حول ان عمل المسلسلات بالكويت، لكن من ملاحظه بسيطه اقدر اعرف ان هم فعليا يحدون نفسهم بوقت وايد صغير علشان ينتجون شيء كبير مثل 30 حلقه. بينما لو نشوف اي دول اخرى من الناس اللي تنتج على سبيل المثال المانيا، بريطانيا، راح نشوف انهم يقعدون سنه كامله علشان يطلعون 10 حلقات ولا 6 حلقات حق مسلسل. وما انكر هالسنه برمضان شفت الكثير من التقدم من ناحيه التصوير في المسلسلات الخليجيه. هالسنه اول مره اشوف لونج شوت تراكينج وصار فيني I'm proud. فودي ان احنا نعيد النظر في طريقه عملنا، يعني لا ندش العمل بس علشان نبي نطلع ربح او حتى بس عشان اليوم انا باخذ الفلوس استلمها وامشي، لكن خلينا نشتغل بحب وشغف، وهذا فن بالنهايه. فاذا كان بس علشان الفلوس نوت جود. ولا تخافون من الصرف على الميزانيه، لان بالنهايه اليوم احنا عندنا ما شاء الله كثير من المنصات نقدر نعرض عليها اعمالنا، فممكن مو بس الوطن العربي يطالعك، ممكن كل العالم يطالعك. السبب الثاني انه لاحظت ان الكثير من الناس لما تبدي في صناعه الافلام دائما ما يكون عندهم خلفيه او معرفه حول موضوع السينماتوجرافي، وانا صراحه ما الومهم لاني كنت من احد هؤلاء الناس. لان لما كبرنا كان دائما يقولون لنا المهم مخرج والممثل، ما حد كان يقول لنا عن المصور. وانا كنت اعتقد لمده طويله ان المخرج هو المصور، لان كنت اشوف كريستوفر نولان ماسك كاميرا، ستيفن سبيلبرغ ماسك كاميرا، حتى مايكل جاكسون كان ماسك كاميرا. فليش مهم اليوم اني انا اطور هذه المهاره؟ انا بكل بساطه هي مهمه. اذا الحين ما اقنعتكم اتمنى بعد 5 دقائق تقتنعون. فعلشان نعرف شلون نحسن من مهارات التصوير السينمائي مهم نعرف شنو هو السينماتوجرافي. وصراحه انا ما راح اقول لكم شنو هو تعريف السينماتوجرافي لان تقدرون تلقونه بكل مكان، لكن راح اتكلم عن شنو هي الجوانب اللي احنا نهتم لها في السينماتوجرافي، ومن هالجوانب راح نقدر نفهم شنو هو السينماتوجرافي عدل. ايش رايكم بس؟ لا؟ اوكي. اول شيء عندنا كاميرا بليسمنت او كاميرا انجل. اتوقع هذا المثال يمكن ينقال حق اغلب الناس اللي دارسين صناعه الافلام، ان انت اليوم كمصور انت مو ماسك الكاميرا، ولكن فعليا انت ماسك عين المشاهد. انت تحدد شنو اشوف وشنو ما اشوف. فاي مكان راح تحط فيه الكاميرا او اي زاويه راح تحط فيها الكاميرا ممكن تعطيك دلاله او ممكن تعطيك احساس معين. فعلى سبيل المثال يقول لك ان اليوم لما تحط الكاميرا باللو انجل ممكن تطلع الشخصيه وتعطيها انطباع القوه والعظمه، اما اذا حطيتها بالهاي انجل ممكن الشخصيه تطلع بصوره ضعيفه. وهني نشوف مدى اهميه مكان الكاميرا. لازم اليوم اسال اليوم انا وين بحط الكاميرا وليش بحطها بهالمكان وشنو الاحساس اللي بوصله وشنو الرساله اللي بقولها، لان لازم مكان الكاميرا يخدم القصه اللي انا قاعد ارويها. ثاني شغله عندنا الكاميرا موفمنت، حركه الكاميرا. اليوم بلا مبالغه الكاميرا كأنها قاعد ترقص شرقي من كثر الحركات. عندك دولي، تراكن، كرين، بوشن، هاند هيلد، شنو تبي. كل حركه للكاميرا ممكن تترجم لك احساس معين. فاذا لاحظنا افلام الرعب راح نشوف انهم وايد يستخدمون حركه كذي بوش ان بطيئه، كأنه يقولون في شيء. اما اذا شفنا افلام الحرب راح نشوف انه يستخدمون وايد هاند هيلد، لان الهاند هيلد نوعا ما يعطيك انطباع الواقعيه والاكشن. فواحد من الاشياء المهمه انك اليوم لازم تسال نفسك انا اذا بختار حركه الكاميرا ليش بختارها، وشنو الاحساس اللي بوصله، وهل هي فعليا قاعد تخدم القصه ولا لا. أنا مش عايزة منك حاجة ولا ناقصني حاجة، أنا عاوزك ترجع لي. أنا بحبك يا يوسف، بحبك بحبك بحبك. لا يا سرية، لا فوقي. من حبنا حبيناه، صار متاعنا متاعه، ومن كرهنا كرهناه، يحرم علينا اجتماعه. قومي يا بت، قومي شوفي شغلك، فوقي لنفسك، شوفي مصالحك. مسيرك يا يوسف هترجع لي. هتروح فين؟ ما انت لو كنت عايز تتجوز كنت اتجوزت من زمان، لكن لا، هترجع لي، وساعتها
انا اللي هقول لك. ثالث شغلة هو الفوكس. الكثير من الناس يعتقد أن الفوكس دائما يكون على الشخص المتحدث في المشهد، ولكن ليس بالضرورة، لأن عادي ممكن يكون شخص متحدث وأحطه أوت أوف فوكس، بوصل إحساس أن هذه الشخصية مو مهمة. الفوكس لما نحطه بالفريم أنا أبي أخلي عينك تركز على شغلة معينة، يعني ممكن أحط الفوكس مثلا على مسدس لأني أبي أقول لك دير بالك في شيء، دير بالك. بعدها عندنا الألوان، والألوان موضوع تكلمت عنه في فيديو سابق، حق الناس اللي مهتمة شوفوا هذا الفيديو واستمتعوا فيه. ومثل ما ذكرت بهذاك الفيديو ان اللون يعتبر لغة، مو بس اللون لغة، حتى الاشياء اللي تو ذكرتها تعتبر لغات نترجم فيها احاسيس ونوصل رسائل معينة. بعدها نيجي حق الفريم سايز. الفريم سايز اللي هو مقاس الصورة، واليوم احنا عندنا الكثير من المقاسات، اشهرها الوايد شوت، ميديوم شوت، وكلوز اب. كل واحد من هذه المقاسات ممكن انه يوصل لك احساس معين. فعلى سبيل المثال لو اليوم انا صورت شخصية في نص الفريم وحطيتها في فيري وايد شوت، فهذا ممكن يعطيك انطباع ان الشخصية تعاني من الوحدة. لكن لو صورتها بلقطة ثانية وسويت كلوز اب، ممكن احسسك ان هذه الشخصية تعاني من ضعف او تعاني من اضطراب، او ان الموضوع شوية يعني قاعد يصير شخصي، فاحنا كنا قاعد ندشتي بالشخصية وقاعد. فهمتوني ولا لا؟ بعدها نيجي حق الكومبوزيشن، والكومبوزيشن هو تكوين الصورة، شلون انت قاعد توزع الاشياء بالصورة او حتى الشخصيات. طريقة توزيع الاشياء بالفريم ممكن تعطيك دلالة على مثلا قوة الشخصيات. اليوم منو اللي مالي الفريم اكثر شيء، منو اللي بالزاوية، منو اللي بالنص، منو. حتى الهيدروم، اليوم لما تحط هيدروم كبير هذه ممكن تكون لها معنى ودلالة، ولما تقص الراس هذه هم تكون لها معنى ودلالة. آخرا وليس أخيرا هو الإضاءة. الإضاءة إذا شفنا على سبيل المثال أفلام الرعب راح نلاحظ إنه وايد يستخدمون شادوز، يعني ما في ضوء وايد بالصورة علشان يعطيك نوعا ما، مو عشان هم يبون يخرعونا فيحطوا لنا ظلمة. أما إذا رحت حق أفلام رومانسية راح تلاحظ هم إن عندهم ممكن توزيعة معينة حق طريقة الإضاءة. في وايد تقنيات مختلفة حق الإضاءة وقواعد على حسب تصنيف الفيلم اللي أنت قاعد تسويه، قاعدة وليست قانون، وبالتالي تقدر تكسرها مثل ما سوى آري آستر في فيلم ميدسومر. الفيلم contemporary horror، والفيلم عبارة عن ضوء شمس وخضرة وناس مهلوسة ترقص، بس أنا طول الفيلم خايفة وإيدي على قلبي. ليش عايدة خايفة؟ لأن في ضوء شمس وايد، هذا مو طبيعي. What's happening? I don't know why you invited us. فالإضاءة جدا مهمة. لازم أسأل أنا اليوم ليش بسوي إضاءتي بهذه الطريقة، وشنو مصدر الضوء، وهل هي فعلا قاعد تخدم القصة اللي أنا قاعد أقولها ولا لا. هذه هي جوانب التصوير السينمائي. زين الحين شلون أنا أطور من هذه الجوانب؟ لما نويت أتعلم سينماتوجرافي رحت سألت الناس المختصة في هذا المجال شنو نصيحة ممكن تقدمونها لي. كلهم قالوا نفس النصيحة اللي كنت أعتقد لمدة 3 سنين إن هم كانوا قاعد يقصون علي، لأن عندي بطء في الاستيعاب. كلهم قالوا لي طالعي حوالينك. اوكي الحين صرت سينماتوجرافر ولا شنو؟ ما فهمت يعني. لا عادي، لما نقول طالعي حوالينك قصدنا اذا رحتي مطعم على سبيل المثال او رحتي محل، شوفي الاضاءه، تساءلي هل هي حاده، هل هي ناعمه، هل هي بارده، هل هي حاره، وين طريقه توزيعها. اوكي ما اروح بس انا لما اروح مطعم يعني جوعانه وما اقدر اركز وابي اكل وامشي بسرعه كويت زحمه. اوكي عادي، لما تروحين متحف طالعي اللوحات، شوفي الشادوز، شوفي الهايلايت، شوفي الاضاءه. ورحت متاحف، وايد متاحف رحت، كل سفرة أروح متاحف وأشوف اللوحة. والله ماني فاهمة شيء، والله يا جماعة ما يصير أشوف شيء ثاني يعني، ولا شنو السالفة يعني. أوكي عايدة، لما تشوفين فيلم، أوكي فيلم I love films, yes thank you, yes give it to me. فالطريقة الأولى إنك أنت تشوف الفيلم أكثر من مرة، وإذا لقيت لك مشهد مثلا وايد حبيته اخذه وابدأ حلله. تحليله يكون عن طريق إنك أنت تحاول تحلل مثلا مصدر الضوء، شنو هي الإضاءة، شنو ممكن يكون نوعها، وتحللها من حركة الكاميرا، شلون حركة الكاميرا، شلون ممكن إني أنا أسوي هذه الحركة، شنو الأدوات اللي ممكن أستخدمها. بعد هذا التحليل ناخذه ونروح نطبق. بالتطبيق نكتشف إن إحنا كل اللي حللناه كان غلط، وهني يبي التعلم. فهني تكتشف ان حركة الكاميرا اللي انت كنت تظن انك تقدر تسويها لا، ما راح تصير بهالطريقة اللي انت خططت لها، وطريقة توزيع اضاءتك اصلا كانت كلها غلط، ولازم ترد تعيد تفكير شلون توصل حق نفس النتيجة. وبعد التجربة قمت وايد صدق اهتم اني اطالع من حواليني، فقمت اروح اشوف المطاعم، المحلات يعني، واروح متاحف واشوف اللوحات واستخدمها كريفرنس. حتى لما احلم اقوم من الحلم يصير لوكيشن قوي، بجانب الملاحظة والتحليل والتطبيق عندنا المطالعة، واللي أعني بالمطالعة إن إحنا اليوم عندنا وفرة من المعلومات حوالينا. يعني بجانب الكتب التعليمية والمجلات التعليمية عندنا فيديوهات على اليوتيوب
تعطي دروس تعليمية خاصة عن صناعة الأفلام، يشرحوا لك شلون توصل حق هذه النتيجة وشنو الأدوات المستخدمة، يعني أنت بس عليك تطبق. بجانب الفيديوهات اللي على اليوتيوب عندنا مصورين عالميين قاعدين يوفرون محتوى تعليمي بالمجان عن السينماتوغرافي، من امثال روجر ديكنز واللي عنده موقع اللي فيه يجاوب على جميع الاسئله المتعلقه بالسينماتوغرافي. بجانب روجر ديكنز عندنا واحد لساني معلق اليوم مو قادر يقول اسمه عدل، فاسمه هاب اكاديمي. هاب اكاديمي هذا وايد يعني ما شاء الله مدرسه في السينماتوغرافي صراحه، يعني المعلومات اللي قاعدين يقدمونها ما راح تلقونها بالجامعة، يعني حتى لما تشتغل تحتاج سنين طويلة من الشغل علشان توصل لهذه المعلومات. مو بس ذي، إذا كنتوا بالكويت وفعلا مهتمين انكم تطورون من جانب السينماتوغرافي، احب اقول لكم ان شركة سينماجيك فعليا تساهم وتدعم في هذا المجال، بحيث ان هي توفر معدات بالمجان حق اي انسان حاب انه هو يجرب او فعلا يصور مشروعه. فتخيل انت عندك معدات بالمجان ومعرفة بالمجان. واو. وفي الختام احب انوه على شغلة: الأفلام اللي نحبها ونستمتع في مشاهدتها وتفوز في جوائز عالمية، لا تعتقدون ولو للحظة أن قرار اتخاذهم لطريقة التصوير كان اعتباطيا، ولكن كل شيء كان مدروس وكان ذو سبب ومغزى ومعنى. واليوم أنت كمصور أو مخرج لازم تسأل نفسك هذه الأسئلة: لما أحط الكاميرا بهالمكان ليش بحطها؟ ولما بصور بهذه الطريقة ليش؟ ولما أوزع الإضاءة بهالطريقة ليش؟ لأن هذه الأسئلة هي اللي راح تخلي من عملك يتقدم إلى الأمام. الجمالية اليوم بالأفلام ليست لأن صورة جميلة وبس، ولكن لأن هذه الصورة الجميلة تحمل في خلفها معنى وإحساس ومغزى.